نهاية العالم. خلينا النهارده نتكلم بس على آخر اللي حصل في الأحداث الأخيرة دي، تمام؟ واللي حصل في الشهر ده والأحداث اللي هي سابقا بس كان متكتم عليها. دلوقتي هي اتفتحت عليها وهم نفسهم قاصدين يفتحوا عليها عشان يشتتوا دماغك، خلي دماغك دي تتشتت. فأنا طالب منك حاجة، تفهم ايه اللي بيحصل وفعلا تفهم وتستوعب الدنيا دي كلها. تفتح لي دماغك 5 دقايق مدة الفيديو، هتفهم فيهم كل اللي بيحصل في الدنيا دي وهتفهم فيهم كل اللي هيحصل في الأيام اللي جاية دي. عائلة روتشيلد. عائلة روتشيلد دي من أغنى عائلات العالم من القرن ال19. عائلة روتشيلد دي يعني هم من زمان بيتحكموا في العالم. هم حاليا بيحكموا العالم من قرب سنة 2000 بالظبط. هم بقوا يتحكموا في العالم كله، تمام؟ فهم ماشيين في خطة المليار الذهبي. يعني حاليا 8 مليار عايزين يخلوا العالم كله مليار واحد. عايزين يصفوا ال7 مليار، تمام؟ يخلوا المليار ده تحت حكومة واحدة، تحت ديانة واحدة، تحت بنك مركزي واحد، تحت سياسة واحدة. يبقى هم متحكمين العالم فعليا واصوليا ومشوه على مزاجهم، تمام؟ ويحكموه تحت دين اليهودية اللي هي ديانتهم، وعبدة الشيطان اللي هم اصلا منضمين للماسونية. خلينا ندخل في الموضوع على طول، تمام؟ حاليا الكوارث اللي حصلت الأخيرة هو كان هدفهم إنهم يقضوا على ال7 مليار. فوصلوا المشروع اللي هو هرب، اللي هو انت ممكن تكون سمعت عنه، تمام؟ اللي هو صنعته أمريكا. فهم عملوا مشروع حرب ده. مشروع حرب ده بيحول الكوارث الطبيعية إلى كوارث صناعية تكون مصطنعة، زي زلزال المغرب وعاصفة دانيال اللي حصلت في ليبيا مؤخرا، تمام؟ عاصفة دانيال طبعا احنا مقتنعين وعارفين معلومة إن محدش بيعلم بالغيب إلا ربنا. مفيش حد ما اتفقش على المعلومة دي. فجت الدكتورة ليلى عبد اللطيف تنبأت، قالت لك هيحصل زلزال في المغرب وإعصار في ليبيا. مش ده حصل بالظبط اللي هي تنبأت بيه، وغير كده تنبأت سابقا وتنبأت بكورونا، بس قلنا يمكن صدفة، يمكن مثلا في حاجة. بس الموضوع زاد عن حده، ودخلنا نكتشف بقى ان هي داخله ايه في مؤامرات وحاجات مصطنعه. هي اتنبأت بده الكلام ده، فاصلا دي المؤامرات بتاعتهم يحولوا الكوارث الطبيعيه لكوارث ايه صناعيه. مشروع حرب عملته أمريكا عصير وفيضانات وظواهر مناخية ومحطات بث هوائية متكون من 180 برج هوائي كلها مرتبطة مع بعض وتعمل مع بعض زي كأنها هوائي واحد. هتوجه كمية كبيرة من الطاقة لأي نقطة محددة بالغلاف الجوي. تحت الأتموسفير هي أحد طبقات الأرض وتعتبر عاي من الطاقة اللي يوجهوها على الغلاف الجوي. الخطه دي عشان يصفوا كام ال7 مليار انسان. فبدايه الخطه دي من 2020 ل 2025، وكان بدايتهم من 2020 باختراع كورونا. كورونا ده مصطنع، مش الصين ولا الاكلات بتاعتهم ولا كل الهري اللي احنا سمعناه ده. ابو كورونا اللي هي تلبى مين، اللي هي عبد اللطيف، اللي هي تبعهم، اللي هم اصلا بيقولوا لنا الاخبار بيبقوا متفقين مع بعض. تطلع تقول اخبار ايه وايه بالظبط وايه اللي يحصل وايه اللي ينفع يتقال للبشر عشان تستوعبه في الوقت المعين. فهي بتطلع تتنبأ بالحاجات اللي هو عايزين يعرفوها لك. يعني الكوفيد 19 ده ايه اللي مخلوش نجح؟ إيه؟ لا الناس لقت وقايه، بحثت في علاج ليه، حاجه تتفاداه، حاجات زي كده. فمن ضمن المشروع بتاعهم والخطه بتاعتهم الموجه اللي هتضرب الارض قريب، اللي هي اتنبأت بيها ليلى عبد اللطيف، لما الاحداث بتاعتهم اللي هتحصل ان الانترنت هينقطع جزء جزء. هي تنبأت ان هو ينقطع مره واحده، بس مش هينقطع مره واحده، هينقطع في دول لحد ما ينقطع في العالم كله. هينقطع الانترنت ويتاليه الكهرباء. يعني الانترنت والكهرباء هينقطعوا في العالم كله. مش بعيد على فكره، هو قريب، قبل 2024، قبل ما تخلص الموضوع ده هيحصل. ليه بقى الموضوع ده هيحصل؟ عشان ايه؟ عشان الفيروس الجديد اللي نازل ايه متحور. ما تلاقيش حاجه بقى لحد يعمل ابحاث، ما تلاقيش طرق وقايه، ما تلاقيش اي حاجه، ما تلاقيش كمان. يعني هو دلوقتي ما عرفوه بيل جيتس اللي هو اصلا منضم للميزانيه بتاعهم، اللي هو رئيس شركه ابل، في البعوض اللي هو عامله او الحشرات اللي عامله زي الدبان بالظبط، اللي هم عملوا فصيلتها من الدي ان ايه مليون انتاج كل شهر 3 مليون. فعملوا مزرعه كبيره تنقذك وتديك وقايه من المتحور اللي هو لسه ما انتشرش. يعني عملوا البعوض وهيجنوه وعملوا الكلام ده كله عشان يدوك وقايه. وقايه ازاي اصلا وهو لسه ما انتشرش؟ فالموضوع ده اصلا هينتشر عشان ايه؟ يقضي على البشر. عايز افهمك الحاجه، وما ينفعش يقضي على البشر بقنبله نوويه ولا الكلام ده كله، تمام؟ هم عايزين يسيطروا على العالم عن طريق كوارث طبيعيه عشان ما تجيش فيهم. ومن ضمن الحاجات دي عشان انت ما تشكش فيهم برضه هيدمروا امريكا. هيدمروا امريكا، مش هم كده خسرانين؟ لا، هم دلوقتي دمروا امريكا، وعن طريق تدمير امريكا هيدمروا دول الخليج كلها اللي هي العرب بتاعتنا. عن طريق إيه؟ يعني انت دلوقتي دول الخليج كلها اخدت البترول بتاع دول الخليج كلها، السعوديه وقطر وكل دول الخليج اللي احنا نعرف عندها بترول كتير، والامارات والدنيا دي كلها، تمام؟ اخد البترول بتاعهم كله وديتهم مستندات ايه بنكيه بشهادات دولاريه في البنوك ايه الاجنبيه اللي هي تبع امريكا والكلام ده كله.
فهي دلوقتي امريكا اصلا كانت بتطبع دولارات، يعني بتطبع بدون رصيد ذهب عندها في الخزائن، تمام؟ فكل الشهادات الدولاريه دي مالهاش لازمه. فانا دلوقتي بعت البترول بتاعي كذا، فانا الموارد بتاعت البشريه اصلا كل حاجه ايه؟ مفيش. عايز اشتغل بالدولار، مفيش اصلا دولار، هيبقى واقع اصلا. عشان كده اخترعوا البديل بتاعه اللي هو البريكس، يتوقع انا اصلا ملوش علاقه، بس انا بقول لك عشان تبقى فاهم، تمام؟ فكده دول الخليج وقعت ودمروا الدنيا نهار، خلاص مفيش اي حاجه من الكلام ده كله. وفي نفس الوقت كانوا يعني انت عندك حاجتين محظورين. انت عارف اختراع الكره ان هي تبقى الكره الارضيه تكون مدوره مش مسطحه، دي كانت طلعت كذب اصلا. الكره الارضيه اصلا مسطحه كده. الكره بقى اللي قعدنا ندرس فيها 20 سنه طلع فاكس، مفيش الكلام ده كله، الارض مسطحه. وكمان مذكوره في القران، وفي دلائل ايات في القران تثبت الكلام برضو ان الكره الارضيه مسطحه مش كره ارضيه. طب الكلام ده ليه؟ دلوقتي في اصلا الزواحف، يعني اللي يثبت لك ان هم بيتحكموا في العالم الرئيس بوتين والملكه ايزابيث. يعني بوتين ده يا اما من الزواحف يا اما روبوت مش بني ادم، يا اما اصلا ما كانش موجود من الاثنين. في مشهد هعرضه لك دلوقتي للرئيس، هو مثلا ايه لقطات ليه مش طبيعيه، يعني مثلا تلاقي جلد واقف جمع، متعرفش ده روبوت ولا ايه. الزواحف، خلينا نتكلم في الزواحف دي. الزواحف دي الجنس الاخر من البشر اللي هو اصلا خطر على البشر وبيتشكل في شكل بشر، تمام؟ يعني عندك فيديو للملكه ايزابيث اصلا في كرتون سيمبسون، لو انت متابع في القضيه دي والكلام ده كله هتفهم الكلام اللي بقوله. في سيمبسون كانوا متوقعين الكرتون، متوقعين الملكه ايزابيث هنا هتموت 19/9/2020، تمام؟ او 21 تقريبا، التاريخ كان زي كده. هما بقى مش متوقعين، هي الملكه ايزابيث من الزواحف. في فيديو عندها في عندي هتلاقيها كلها سودت مره واحده. الزواحف يا اما العند كلها تبقى سودة. اليوم كانت تحضر مباراة للعبة اسمها بولو في بريطانيا، وكل شيء كان طبيعي في البداية، ولكن بعدين انتشرت هذه اللقطة للملكة في المباراة. سودت يا اما تبقى ايه بيضاويه وتبقى فيها خط بالطول لمده ثانيه وبترجع تاني. واكيد طبعا سمعت عن فيديو الطياره اللي قلبت الدنيا، والبنت اللي صرخت جنب الراجل ووقفت الطياره والطياره ما اتحركتش بسبب ايه؟ شافت انسان مش بشري في هيئه بشر. وفي الوقت ده ما عرفش هو يرد عليه ولا عرف يتكلم، عملوا تحقيقات معاهم وبتاع وكتموا ايه على الموضوع. مش عايزين ينشروا الموضوع، ده الموضوع سياسه على العالم كله، مش على دوله معينه ولا حاجه معينه بس هم مقتلين العالم كله. والدمار هيحصل فين؟ في العالم كله. ومن ضمن الاحداث دي مؤخرا وهيحصل قريب في مصر، هيحصل حدث كبير قوي في نهر النيل في مصر، تمام؟ والحدث ده من كتر ما يكون ضخم جدا الرئيس عبد الفتاح السيسي يطلع يتكلم عنه وهيوضح للشعب اسبابه وازاي حصل كده، تمام؟ ده من ضمن التنبؤات مين؟ ليلى عبد اللطيف. طبعا خلينا نتكلم في نقطه برضو حصلت سابقا، اللي هي كانت انفلونزا الخنازير وانفلونزا الطيور والحاجات اللي زي كده. دي امراض برضو كانت مصطنعه وقصدها ان هي تقضي على كل المواشي وكل الحاجات اللي احنا بنتغذى عليها اساسيه في حياتنا، عايزين يلغوها. ليه بقى؟ يعني انت مثلا هو دلوقتي هيلغي كل المواشي، يلغي كل ده. احنا من ساعه ما وعينا على الدنيا وساعه من العصور القديمه معتمدين ان احنا على اللحمه والحاجات اللي المواشي والحاجات دي بناكلها، تمام؟ ما نقدرش نستغنى عنها. فيجي فيروس مثلا وحاجه يقتل المواشي كل ده. هو دلوقتي ماشي على الخطه دي اللي حصلت قبل كده، اللي كانت تجربه وفشلت وهيكررها تاني بس المره دي هتنجح، تمام؟ هيعمل الخطه دي وهيمشي عليها ويلغي كل المواشي وكل الحاجات دي لحد ايه زي ما شبه تنقرض، طيب تمام؟ وهتبدا في دول، يعني حاليا هتبدا في دول، وبعد ما مشيت تنقرض هو من حاليا اخترع لك لحمه صناعي اللي اعلن عنها من فتره وحاليا موجوده في الاسواق الامريكيه. اللحمه دي بتتصنع في المعمل. انت متخيل يعني تتصنع في المعمل؟ يعني التركيبه اللي فيها عايزين يعملوها، الفيروس اللي فيه يحطوه لك، المواد السمومك على المواد البعيد يعملوها لك. دي خطتهم ان هم يتحكموا في العالم جزء معين منهم. وغير كمان الاطباق الطائره اللي هم بيعلنوا عنها من دلوقتي، يقول لك صور من الفضاء، يقول لك صور من الكلام ده كله، عايزين يقنعوك ان الاطباق الطائره دي جايه من الفضاء وجايه من الحاجات دي كلها، وهم اصلا اللي مصنعينها. وبتظهر مره كل فين وفين واحد يلقطها من غير عشان تبان ان هي صدفه مش مصطنعه. هم كل هدفهم ان هي ما تكونش مصطنعه. وليلى عبد اللطيف ده طلع عشان ايه؟ تفهمك ان الموضوع ده بيحصل، الدنيا دي بتتنهي، عشان هم عايزين الوعي اقول بطريقه فكر معينه وذهن معينه. يعني في ناس بتستوعب وناس لا، ناس فاهمه وناس لا، وناس تقول لك انا هعمل ايه؟ طب انا هسوي ايه؟ ما انت لازم تفهم الواقع اللي انت عايش فيه عشان ما تصطدمش. يعني احنا دلوقتي قال لك رئيس السودان قالت لك رئيس السودان هيغتال، تمام؟
والسودان هتغرق كلها. يعني اللي حصل في ليبيا هيحصل اكتر في السودان وهتغرق كلها. انا فعلا مقتنع بالموضوع ده. وانت دلوقتي يا عم احمد طالع تتكلم ده هيحصل وده اكيد وده هينفع وكذا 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 وال7 مليار هيمشوا والدنيا خلاص بتخلص والكلام ده كله. طالع تعمل لنا فيديو ده ليه طالما ما فيهاش حل ملهاش نهايه؟ بص انا طالع اقول لك موجز بفهمك الدنيا والكارثه هتحصل عشان تبقى جاهز لها. تمام؟ يعني انت مثلا ايه ما تموتش بالبطيء. يعني انت مثلا ابسط الحاجات لازم تخزن اكل وشرب. انا هتحصل كوارث، خزن اكل وشرب في البيت. ما علينا من الموضوع ده، خلينا في الموضوع الاساسي. تمام؟ نفترض ان مثلا ليك حد بره، اهلك بره، قرايبك بره، اخوك بره، ابوك بره بيشتغل بره، يعني حاول تستدعيه وتجبره. الموضوع الاخير اللي حصل في ليبيا، تمام، في ناس وفي اهالي يعني لحد الان ولا هم عارفين هم عايشين ولا هم ميتين، وناس قلبها متقطع وناس قلبها مش عارف ايه، والدنيا تحسها خلاص بتحس انت في نهايه الدنيا، فاهم؟ وغير كل ده يعني نفترض ان الكارثه حصلت، تمام، في ناس مش مسافره رسمي، في ناس مش مسافره باوراق، بين الموضوع ده كله حصل. العالم في الايام اللي جايه اصلا هتكون مطاراتها قفلت، يعني المطارات كلها هتقفل وهتشهد حاله اغلاق جميع المطارات في الحاله القادمه. تنبؤات مين؟ دكتور ليلى عبد اللطيف، اللي هي اصلا تبع مين؟ تبع الماسونيه، اللي بتتنبأ ما بتتنبأش. دكتور ليلى عبد اللطيف بتقول لك المؤامرات اللي بتتخطط لها واللي هي هتحصل واللي هي هتتنفذ. تمام؟ طالما خلاص احنا قدرنا نتحكم في الطقس، قدرنا نتحكم في الامطار، قدرنا نتحكم في الزلازل، خلاص احنا بقى كده سيطرنا على العالم. مع المتحول الجديد اللي قلنا عليه هيحصل، اللي هيقطع لك الانترنت عشان ما تعرفش تعمل اي حاجه، ويقطع لك كمان الكهرباء، وهيبيدك بمعنى اصح ونقطه اللي هو هيبيدك بمعنى اصح وهيوهمك وهينهي العالم خلاص. فانت لما تبقى فاهم احسن ما تيجي في اخر ايامك وما تبقاش فاهم حاجه وعقلك يروح لحته بعيده وتحط انت في نهايه الدنيا ويكون شخص يضحك عليك. ما احنا داخلين برضه في حاجه جديده، يعني انت المفروض في الفتره دي ايمانك يكبر، لو كنت بتعمل ذنب تبطله، ترجع لربنا، تقرب اكتر لربنا. انا واحد من ضمن الناس اي نعم ما كنتش بعمل حاجه وحشه بس لازم اقرب اكتر من ربنا. يعني في ناس كتير مش جاهزه ان هي تقابل ربنا، انت تبقى مجهز نفسك، تمام، مش هتبقى خسران حاجه. يعني حتى الموضوع ده ما حصلش، انت ما خسرتش حاجه، تمام. من ضمن الخطط اللي هتحصل ولا هنختم بيه الفيديو بتاعنا، اهم نقطه اولى، هم برضو شغالين على فكره الهيلوجرام. يعني ايه الهيلوجرام دي؟ قادرين يتوصلوا مع اضواء السماء. بص عملها لك بالعربي زي بروجيكتور كده، تمام، بروجيكتور بيفرش في الدنيا، هو بقى هيفرش فين؟ في السماء، يعمل لك اشكال ومجسمات 3D. هيجي لك في اوقات مثلا في السماء لما النور يقطع او كل حاجه تقطع، هيجي لك اشكال في السماء ومهيئات في السماء، فانت بقى هتقول خلاص يا ما قامت، مش عارف ايه اللي حصل، مش عارف ايه، هتبص هيضحكوا علينا، وهدي تبقى النقطه اللي محدش يعرف بيها، ودي النقطه اللي هتكون فعلا الفيصل والحاجه الاخيره اللي يعملوها علينا. تمام؟ انت ما يجيلك مثلا اله، ولا شفت الفيديو بتاع اللي حصل في الهند واله بيطلع وفراشات بتطير وواحد بيطلع في السماء؟ خاصيه الهيلوجرام ولسه مكتشفينها دلوقتي ومش اي حد يعرفها. فانت خليك جاهز ومحضر وقتك، انت مفيش في ايديك حاجه تعملها، واللي مخطط له يحصل هيحصل، ما حصلش يبقى بإرادة ربنا، وكله في الاول والاخر بإرادة مين؟ بإرادة المولى عز وجل. بس صلي على النبي قبل ما تقفل الفيديو، واتمنى اكون فدتك، اما تكون فهمت الدنيا، مش عايزك تيأس ولا تحبط، تسيب كل حاجه على الله. مش معنى كده انت تسيب شغلك وبتاع كده كده ماشيين ولا لا، يعني الاخر ثانيه لا القيامه بتقوم وانت شايفها بتقوم، في الاخر ثانيه عمر فين؟ في الارض. يعني الفيديو ده ما يحبطكش، ما يعملكش اي حاجه، تمام؟ سلام.